السلام عليكم خوتي الرجاويين، مرحبا بكم كاملين. بغيت نذكركم ان الحساب ديالي العادي اللي كتعرفوه اليوم منير رجاني مرصالح انه تم القرصنة ديالو. حنا في محاولات مع بعض الاصدقاء الارجاع ديالو، لانه منعوني الولوج ديالو باساليب خبيثة من بعض اللي هاركزو. كاين واحد في فرنسا وواحد في كازا هما اللي كيعملوا على هادشي. حنا تنجريو ان شاء الله باش نرجعوه. اللي بغيت نخبر الاخوان ديالي ان هاد الرسالة باش نقول لكم ان غدا ان شاء الله مع 2 امام مقر الجامعة الملكية لكرة القدم بالرباط اكدال حي الرياض، ان مازال غادي تكون ان شاء الله. حنا تنجريو باش التعبئه تكون مزيانه. رسالتي للجماهير كلها، للجماهير بدون استثناء، الفريق يدمر، الفريق يدمر الا ما تحركناش ولا ما عطيناش صوتنا ولا ما قلناش كلمتنا اللي هي العليا، غادي نفقدوا الفريق ديالنا وما يمكنش نفقدوه. اليوم حضرنا الجنازة ديال شنو نسميه، اسطورة، المعلم، الرجاء، اسمه الرجاء، هذا هو الكلمة اللي نسميها على الظلمي الله يرحمه. انا الجنازة ديالو وعيب وعار فريق ديال الظلمي يكون في هذه الحالة. سي حسبان راه اليوم في نفس الجنازة وصلاتو رسالة الجمهور، وصلاتو مزيان ان الجمهور رافضو. كفاه سي حسبان، ما عندك شي شوية ديال الدم في الوجه، فهمتي الرسالة. بركة من دوك الاساليب ديال تسيير الجماعات، راه الرجاء العالمي ديال ماكشيش تعرفها وعندها رجال اللي غيوقفوا ضدك، لان ما يقع في الرجاء الان ماشي نقولوش فشل في التدبير او التسيير، يقع امور خطيرة، اختلاس عين بين عين بين جميع في الصفقات في النفقات، وزيد وزيد. وراه كاين الناس وراسلنا المجلس الاعلى للحسابات باش نسالوا هذاك السيد من اين لك هذا، يقولنا شي حد ما سوقكمش، لكن حنا تنراسلوا الامور قانونية. كما عندنا ترخيص ديال الوقفة غدا مشينا بامور قانونية، كما راسلنا البرلمان بامور قانونية، تنعرفوا البلاد فيها قانون اللي غيحمي الرجاء العالمي. ولكن تنقول لكم ان الكلمة الاولى والاخيرة هي للجمهور، نتوما الرجاويين. هذا كلام القلب، كلام القلب على فريق ديال القلب اللي تنتألموا عليه، اللي ما تنعسوش على ودو. المهم هذه رسالتي لجميع الرجاويين، وتنكتفي بهذا القدر دابا، ومن بعد نتواصل معكم ان شاء الله. عافاكم بارطاجيو، راه الصفحة ديالي جديدة سميتها منير الرجاني صافي، راه باش يكون التواصل باش نفضحوا الفساد اللي كاين في الرجاء العالمي. شكرا لكم، ديما ديما رجاء.